طاح الليل طاح الحيد، ظل حسين بالميدان. طاح الليل طاح الحيد، ظل حسين بالميدان. قلة حيلة وظهر مكسور، والآن قلة حيلتي وانكسر ظهري. أبا عبد الله سلام الله عليه. قلة حيلة وظهر مكسور، بالطف حاطة العدوان. أها أها ما تبيني لا حيلتي يا عباس تبيني، لو مالت بيدك خيلك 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 يا عباس تبيني. حسين وحد عباس وحد ضلع فاطمه المكسور. نعم. قسم يقول وحد حسين وحد عباس وحد ضلع فاطمه المكسور، يبقى حيدر ولينا والبينا خليتوه. يبقى حيدر ولينا واللي يثور خلى يثور، لا بن باز لا بن عتيمن ولا حتى بن عرعور. لا بن باز لا بن عثيمين ولا حتى بن عرعر. مصخم وجهه مصخم، كلمة الخالف داح الباب. وسعوا يا شباب، صوت صوت. التعسر بالولادة تنادي يا ابو حسين. التعسر بالولادة تنادي يا ابو حسين، تحذرها وتجيها قبل طرفة عين. التعسر بالولادة تنادي يا ابو حسين، تحذرها وتجيها قبل طرفة عين. شباب اصبر وسع شوي، فاضي وراكم فاضي شباب. كلش عطلك شقاك بيوم القطعة والسفة. ها طلع يا غالع خيبر، زينب ظلت حيران. باكر يصير حساب يوم ما نفر منه. هاي الرجعة للهوس الخايف، هاي الخايف ما نرجع لهاي الهوس. باكر نصير حساب، عندنا معركة تطلع، شنو الطرقاعة؟ باكر يصير حساب يوم ما نفر منه. ويا هل يطب للنار ويا هل يطب للجنة. أكيد الشيعة مشرغدة ومأمنة، أكيد الشيعة مشرغدة ومأمنة. ومالك مالك ماسك عصاته، مالك ماسك عصاته يضرب خاين حيدر. مالك حصته يضرب خاين حيدر، مالك حصته يضرب خاين حيدر. الله يعطيكم العافية. الحكي لازم بمعنى ولازم بترتيب. الحكي لازم بمعنى ولازم بترتيب. صوت يا شباب صوت. رحم الله والديك، اواخر هوسه وتنتهي. طبعا احنا المعذره الله يعطيكم العافية، كلهم الشعراء جزاهم الله خير. ورحم الله والديكم، واحنا الممنونين بيوم الفرح ويوم الضيق. احسنت. يقول الحكي لازم بمعنى ولازم بترتيب، والخير من يطب ميدان حكي بالمكان يصيب، هم شاعر هم مديب وهم يطلع من الجيب. ميدانك هذه تفضل يا ابن عمور تفضل. ميدانك هذه تفضل يا ابن عمور تفضل. ميدانك هذه تفضل يا ابن عمور.